لا أجر نبغي لا وساما لا صدى، هي خطوة هي خبرة ورفاق، صارت تطوع غاية ووسيلة، ولأجله عزم لنا دفاق. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين. الأخوة الأعزاء، أهلا بكم. النهاردة إن شاء الله هناخد المحاضرة السابعة من كورس on English Grammar. إن شاء الله النهاردة هندرس نوع جديد من الأزمنة اللي هو future tense. أخدنا أول حاجة present tense، وأخدنا present simple، present continuous، present perfect، present perfect continuous، وأخدنا past، أخدنا past simple، past continuous، past perfect، past perfect continuous. النهاردة بقى إن شاء الله هنبدأ في future tense. هناخد simple، وهناخد إن شاء الله future continuous. أهلا وسهلا بكم، أهلا بكم جميعا. بإذن الله إن شاء الله بكرة، أكيد أنا قلت الخبر ده المحاضرة اللي فاتت. بكرة إن شاء الله الساعة 11 أول محاضرة لنا في كورس الترجمة translation. أيوة، يبقى أنا قلت الكلام ده. أوكي، إن شاء الله في كورس الترجمة هنبدأ نطبق اللي أخدناه في القاعد أو كورس الجرامر. عملي بقى إزاي نترجم من عربي لإنجليزي. الساعة 11. الساعة 11 كام محاضرة؟ لا، ده هنبدأ بقى من ما نخلص بقى، لأن الترجمة مجالها كبير. الترجمة مجالها كبير، هيكون حوالي 25 محاضرة. هيكون حوالي 25 محاضرة من عربي من عربي الإنجليزي ومن الإنجليزي العربي، كده وكده. أوكي. let's start our course today. نبدأ إن شاء الله محاضرة النهاردة. Today we will learn about future tense. The first tense and future tense is the future simple، المستقبل البسيط. اوكي، بقى المستقبل future tense. You will talk about something will happen in the future. will happen in the future. لما نتكلم عن حاجة بقى هتحصل في المستقبل، هنستخدم ايه؟ الفيوتشر simple البيسك فورم بتاعه subject plus will. present form أو infinitive. present form أو infinitive، يبقى بستخدم فاعل will زائد مصدر الفعل. اوكي، شوف كده quick example. I will clean up my room. I will clean up my room. أنا سأنظف حجرتي. I promise، أنا أوعدك. هتقدري تحمليه، موجود على اليوتيوب، بس لسه لما يجهز. اوكي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذة ياسمين معايا؟ أهلا بيك. subject verb plus infinitive، المصدر. I will clean up my room. I promise. سأنظف حجرتي. أي أوعدك بذلك. promise يعني يوعد. The telephone is ringing. I will pick it up. التليفون بيرن. أرد عليه. سأرده عليه. I think
it will rain. I think it will rain. أعتقد أنها إيه ستمطر. rain يعني تمطر. I think أعتقد it will rain. He will stay there for hours. He will stay there for hours. سيبقى هناك for hours لساعات. عدة ساعات. doing nothing لا يفعل إيه شيء. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Okay. The future used in many situations such as when making promise or predictions. يعني احنا عندنا الفيوتشر will نستخدمه في ايه؟ في اكتر من استخدام. يبقى استخدامات future with will ممكن اقول ايه؟ استخدمه في البروميسز الوعد. لما اجي ادي ايه؟ وعد. يعني مثلا لما اقول لواحد ايه؟ I will buy you a new mobile. I will buy you a new mobile. I promise you. صوت في صدى صوت. طب عند الجميع الصدى؟ في صدى صوت عند الكل؟ اوكي. promise زي مثلا لما اوعد ابني او اخويا الصغير اقول له ايه؟ انا هشتري لك موبايل جديد انا اوعدك. يبقى اقول له ايه؟ I will buy you a new mobile. I promise. يبقى استخداماتها ايه؟ في الوعد. predictions. predictions تنبؤات. لما اجي اتنبأ بحاجة مثلا عايز اقول مثلا ايه؟ اعتقد ان احمد هيجي بكرة او هيوصل بكرة. يبقى اقول ايه؟ I think احمد will arrive tomorrow. I think احمد will arrive tomorrow. اوكي. ده بالنسبة للوعد والتنبؤات. ده بالنسبة للسلايد الاول. يبقى will بنستخدمها في البريدكشن والبروميسز. في كمان استخدامات promises زي ما قلت وعد. unplanned actions. unplanned actions أحداث غير مخطط ليها. يعني أنا حاجات مش مخطط ليها فبستخدم will. زي مثلا أنا مش مخطط إن أنا إيه هروح النادي بس عايز أقول إن أنا هروح النادي بس أنا مش مخطط. هقول إيه؟ I will go to the club. I will go to the club. تمام. حاجات إيه بالصدفة مش مخطط ليها. predictions based on experience or intuition. experience or intuition تنبؤات قائمة على خبرتي يعني بالصدفة or intuition أو الحدس بتاعي الحاسة بتاعتي يعني حاسس إن هتحصل فبستخدم will. habits عادات. usually habitual حاجات بتحصل عادة. أما بقى عندي حاجة تانية بستخدمها في المستقبل going to. going to نخلي بالنا في فرق بين will going to. okay. going to you can also use going to express future. ممكن استخدم going to مع عبر عن المستقبل. بس في فرق بستخدمها امتى؟ we use it to express predictions based on observing the present situation. حاجات قائمة على حاجة بتتم ملحوظة دلوقتي. يعني أنا بتنبأ بس في دليل. تنبؤ بدليل. prediction with evidence. prediction with evidence. تمام. زي مثلا ايه؟ it's going to rain. it's going to rain. look at the clouds. دي هتمطر. انظر الى السماء كده يبقى السماء فيها سحب يبقى هتمطر. بقى هقولها ب going to لان في دليل. تنبؤ بدليل. اوكي. يبقى will تنبؤ على حسب ايه خبرتي ما صدفة من غير دليل. لكن ايه going to تنبؤ بيكون قائم على دليل. قائم على ايه دليل. اوكي.
ونخلي بالنا going to حاجة اوكي هتحصل حاجة هتحصل وعليها دليل كمان، عليها ايه دليل. تمام. نخلي بالنا بقى في going to لازم يبقى قبلها verb to be in the present simple، تصريف verb in the present simple. يعني ايه؟ يعني بستخدم am او is او are. شوفها كده على الوايت بورد. going to قلنا بيجي بعدها المصدر. تمام. زي ما قلنا بنستخدمها ايه تنبؤ بدليل. زي مثلا بقول I think it it بقى يبقى لازم استخدم verb to be. طب it بيجي معاها ايه is. it's going to rain. it's going to rain. اوكي. بقول بقى الدليل، وممكن اقول ايه الدليل في الاول عادي مفيش مشكلة. the sky is dark. السماء ايه مظلمة. ده الدليل بتاعي. I think اعتقد ان it's going to rain هتمطر. the sky is dark. السماء ايه مظلمة. تمام. او ممكن اقول the sky is dark I think it's going to rain. وممكن ما اقولش I think ديت، يعني ممكن اقول ايه it's going to rain the sky is dark. تمام. هو مجرد ايه تخمين بس بيكون بدليل، حاجة هتتم وعليها دليل. تمام. be going to is another form to express future. We mainly use it to talk about planned actions or to make predictions. قلنا make predictions بس with evidence. make predictions with evidence عليها ايه دليل. ايه بقى planned actions؟ حاجات انا خططت ليها وهتتم. تمام. حاجات خططت ليها ايه وهتتم. زي مثلا ايه بقى؟ زي مثلا لما اقول I am going to visit my uncle next Friday. I'm going to visit my uncle next Friday. انا هزور عمي يوم الجمعة ايه اللي جاية. ده بقى ايه planned actions. planned actions حدث مخطط ليه planned action. اوكي. خلاص انا خططت يبقى ايه استخدم going to، ما استخدمش ايه will، لان will دي حاجة ايه صدفة. تمام. ده بالنسبة ليه I'm going to attend Mr. Kamal lectures tomorrow. اوكي صح كده. تمام. تمام استاذة جودي. تمام. حاجة ايه خلاص هتتم وخططت ليها ان انا احضر لها مثلا وهعملها. future simple بقى. future simple versus going to. المستقبل البسيط مع going to بقى. الفرق بين ده وده future simple و going to زي ما قلنا. be going to في الأول بقى form is very similar to the future simple. متشابه مع مين؟ مع ال future simple. both forms can express prediction. الاتنين بيعبروا عن ايه؟ تنبؤات. احنا قلنا هنا تنبؤات وهنا ايه؟ تنبؤات. بس في ال future simple اللي هو will تنبؤات بس ما عليهاش اي دليل. اما بقى ايه going to تنبؤ بدليل future with evidence.
however those predictions are not مش شبه بعض هما الاثنين طبعا. نشوف بقى ايه حاجات تانية بتفرق بين will وبين going to. You can read about the difference between the two here. أول حاجة will and going to are the two most common ways of expressing the future. أشهر حاجتين بستخدمهم علشان أعبر عن المستقبل. While they are similar in many aspects أحيانا بيبقوا متشابهين بس في there are three differences. في بقى 3 اختلافات. ايه بقى ال3 اختلافات؟ نشوف كده. بالنسبة للpredictions تنبؤات predictions expressed by will التنبؤات اللي بستخدم معاها will are based on your intuition and experience. حاجات بستخدم زي ما قلنا الحدس او البديهة بتاعتي وخبرتي مش قايمة على دليل. تمام. اما بقى predictions expressed by going to التنبؤات اللي بعبر عنها ب going to are based on what's happening at the present moment. قائم على حاجات بتتم او حاجة شايفها قدامي دلوقتي. اوكي. اتنين بقى going to usually refers to the near future. بستخدم going to علشان اتكلم عن حاجة قريبة هتتم فين في المستقبل near future. تمام. يعني لو عايز اتكلم عن حاجة انا بنفسي حاجة هعملها بعد شوية. انا همشي مثلا عايز اقول ايه انا همشي بعد ساعة I am going to leave after an hour. انا همشي بعد ساعة. رقم 1 predictions تنبؤات. ماشي يا استاذ محمد تحت امرك. بالظبط كده no evidence with will. بالظبط كده. اول حاجة تنبؤات انا الاثنين بستخدم will و going to في التنبؤات. طب اتنبأ will استخدمها امتى و going to استخدمها امتى؟ will are based on your intuition. بستخدمها عن حاجة ايه حس او بديهة عندي ما عنديش دليل ليها. ماشي. ما عنديش اي دليل. يعني ممكن اقول ايه it will rain هتمطر. تمام. وهي مش هتمطر لان مفيش دليل عندي. او an experience او بالخبرة بتاعتي. انا بتنبأ بحاجة كده ليه غير مؤكدة بالظبط كده حاجة ايه مش قصدها. expressed by going to التنبؤ بقى مع going to are based on what's happening at the present moment. بتكلم عنها عن حاجة هتتم وقايم عليها دليل. في حاجة قدامي دلوقتي الحاجة اللي هتتم دي. تمام. based on يعني قائم على أساس شيء معين. تمام. going to بقى برضو زي ما قلت usually refers to the near future. بستخدمها عشان أعبر عن مستقبل. أنا تحت أمر حضرتك يا فندم. تحت أمر حضرتك. بستخدمها بقى عشان إيه أعبر عن near future حاجة هعملها قريبة. إعادة محاضرة التدريب على الاستماع الإنجليزية. إعداد محاضرة استماع. والله فكرة حلوة. فكرة جميلة. أنا كنت بفكر أعمل ريدنج. محاضرات ريدنج. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هشوف بقى وقتي وهعمل ريدنج وليسنينج. أوكي. بس هتستحملوني يعني الأسبوع كله كل يوم محاضرة. أنا تحت أمركم. ماشي. أوكي ماشي. هحاول إن شاء الله أعد إيه محاضرة للريدنج محاضرة للليسنينج. اوكي ماشي. تمام ان شاء الله نتعلم. ربنا يبارك فيكم. ربنا يخليكم. تمام. نرجع لمحاضرتنا وانا اخلي في 10 دقايق اللي عنده اقتراح يقوله. الفوناتكس بالمرة. ماشي ان شاء الله هنتكلم في اخر المحاضرة بس. اوكي ماشي. refers to the near future حاجة قريبة هتحصل. يبقى لو عايز اتكلم عن حاجة قريبة اتكلم ب going to. تمام. مثلا I am going to visit
my friend. انا هزور صاحبي، يبقى انا هطلع دلوقتي ازور ايه؟ while well. لكن will بقى doesn't refer to any specific moment، ما بتدلش على اي حاجة هتتم ومش بحدد الزمن. مش المستقبل. اوكي. future حاجة ايه؟ هعملها بس مش محدد زمانها امتى. it may sometimes concern very far future. ممكن تعبر عن حاجة ايه؟ بعيدة جدا، معرفش ايه هتحصل امتى. نيجي بقى الفرق intention. intention يعني النية أو القصد. this is a subtle difference. اختلاف حاذق أو ماهر. ماشي. but it is noticeable. من الملحوظ بقى إيه؟ if someone use the going to form. لو حد بقى استخدم going to, the person is often talking about his or her intention. يبقى أنا لو اتكلمت ب going to يبقى أنا بعبر عن نية. بعبر عن إيه؟ نية، حاجة ناوي أعملها. تمام؟ ده بالنسبة لإيه؟ going to. In other words، بمعنى آخر بقى there is an emphasis on the intention of doing something. أنا عندي بقى تأكيد ونية أكيد إن أنا هعمل الحاجة ديت. يبقى أستخدم going to لما أكون بقى عايز أتكلم عن حاجة هعملها وعندي النية ونية أكيدة إن أنا إيه هعملها. كده عرفنا الفرق بين will و going to. يبقى will بستخدمها عن حاجة هتحصل بس ما عنديش عليها أي دليل على إيه بقول الكلام ده هيحصل على أساس الانتويشن البديهة بتاعتي أو توقعاتي أنا and experience والخبرة. أما going to حاجة بقى هتحصل وقايمة على دليل. و going to بستخدمها برضو للمستقبل القريب near future. أما بقى will متشير لمستقبل مش محدد زمنه. doesn't refer to any specific moment. حاجة إيه معينة ممكن تبقى بعيدة. going to بستخدمها بقى لما أكون إيه بتكلم عن my intention، يعني النية بتاعتي حاجة ناوي أعملها ونية أكيدة كمان. تمام. نشوف بقى استخدامات تانية. planned actions intentions أحداث مخطط ليها ونوايا like in the present continuous. الله إيه ده المضارع المستمر. لو تفتكروا في محاضرة المضارع المستمر أنا قلت إن هو بيعبر عن إيه future with intention، مستقبل ماشي بنية. أوكي. predictions prediction based on observing the present situation. حاجات هتتم وزي ما قلنا عليها إيه دليل. نشوف بقى استخدام will. use will to express predictions based on experience or intuition زي ما قلت. شوف بقى الجديد ده. sometimes you may encounter the form gonna. ايه gonna ده؟ لو تفتكروا بقى اللي قال لي عايز اتعلم امريكان، الامريكان بيقولوا بقى بدل going to بيقولوا ايه gonna. gonna اللي هي going to بتنطق gonna. لو عايز اقول مثلا I am going to visit my uncle بقول ايه I gonna visit my uncle. I gonna visit my uncle. اوكي. لا احنا بناخد بقى الفصحى ما بقى العامية، انا بقول لك دي معلومة يعني. اوكي. زي gonna want to بيقولوها wanna. want to بيقولوها ايه wanna. تمام. gonna is informal so be careful when using it. لازم نبقى ايه حريصين لما بنستخدمها لانها ايه informal، لغة غير رسمية اللي هي اللغة العامية. تمام. worth knowing بقى نشوف حاجة لازم نعرفها. you should avoid combining going to with motion verbs. لازم بقى نتجنب استخدام going to مع الموشن verbs. ايه افعال الموشن verbs ديت؟ زي walk
ماشي. walk فعل walk يمشي. الأفعال اللي فيها حركة، الأفعال اللي فيها إيه؟ حركة، بستخدمش معاها إيه؟ going to. إيه بقى اللي استخدمه بقى؟ زي come and go. come and go. ما أقولش I'm going to go. I am going to go. لا، هتبقى إيه؟ مختلطة شوية. بستخدم present continuous، المضارع المستمر. بستخدم ايه؟ المضارع المستمر. يبقى بقى go and come وأفعال ايه؟ الموشن، الحركة. بستخدم ايه؟ المضارع المستمر present continuous. تمام؟ شوف بقى زمن المضارع المستمر زي ما عرفنا بيتكون من am أو is أو are. ده بالنسبة لإيه؟ going to، تركيبة going to. بيبقى فاعل subject، بعد كده is أو are أو am، و going to والverb في الانفينيتيف. تمام؟ This team is definitely going to win the competition. أنا متأكد بقى، عندي إيه؟ أكد. الفريق ده بالتأكيد definitely سيفوز بإيه؟ competition، المسابقة. تمام؟ I'm going to visit my grandma next week. أنا أزور grandma جدتي الأسبوع إيه؟ القادم. ده الاستخدام إيه؟ الأول زي ما قلنا اللي هو إيه؟ intention، النية. Sheila is going to give birth in a couple of weeks. ده هنا أكيد بقى تنبؤ بدليل هي حامل، فهتنجب طفل في خلال أسبوعين. هنيجي بقى لإيه؟ الاستفهام ب going to. استفهام ب going to. بقول بقى استخدم is أو are. is أو are. بعد كده السبجكت الفعل. بعد كده إيه؟ going to. بعد كده الفعل في المصدر. infinitive المصدر. تمام؟ زي إيه؟ is he going to apologize to Mary for his behavior? هل ينوي الاعتذار لماري على تصرفاتها أو تصرفها أو سلوكها؟ Is the USA going to close down military bases in Western Europe? هل الولايات المتحدة تنوي أن تغلق القواعد العسكرية في غرب أوروبا؟ I can see dark clouds. أستطيع أن أرى إيه؟ سحب. go يذهب. take يأخذ. go يذهب. take يأخذ. I can see dark clouds in the sky. أستطيع أن أرى إيه؟ سحب سوداء أو مظلمة في السماء. Is it going to rain؟ هل هتمطر؟ هنا تأكيد هنا، فبسأل برضو إيه؟ بتأكيد. تمام؟ في الجدول بتعبر عن إيه؟ اللي هي إيه حضرتك؟ أوكي، لو في أسئلة قولنا نخليها لآخر المحاضرة. ده معاني كتيرة بس هنا معناها مظلمة. نيجي بقى للنفي. نيجي إيه؟ للنفي. لما أجي أنفي going to بقى بستخدم not قدام is أو are أو am. ماشي، فبجيب الفعل isn't أو aren't أو am not. تمام. going to going to. بعد كده الفعل في المصدر go أو take. go أو take. ده هنا مثال للفعل كمثال. زي مثلا ايه؟ the government يعني ايه؟ الحكومة is not going to lower the taxes.
لن تنوي أن تخفض الضغط. نرجع نكمل محاضرتنا. اوكي، الصوت تمام؟ تمام. يبقى في النفي بستخدم ايه زي ما قلنا؟ not. سهل جدا. I'm going to. نشوف بقى استخدام use promises. أول استخدام بقى للfuture simple. نرجع بقى للfuture ايه simple اللي هو باستخدام will. احنا كنا بنتكلم عن going to، الفرق بينها وبين ايه will. نشوف بقى استخدامات will بالتفصيل. will plus infinitive أو will والمصدر. أول حاجة زي ما قلت the first use of the future simple to make promises. علشان ايه؟ أقدم وعد. أقدم ايه وعد؟ أوعد شخص. بقول له I promise I will buy you this toy. أنا بوعدك إن أنا هشتري ايه؟ هذه اللعبة. وعد. promise you will never leave me. وعدك ماشي لن يفارقني. مش هيسيبني. الوعد ده مش هيسيبني. تمام؟ يبقى بستخدمها للبروميز الوعد. لما اجي اوعد حد اقول له ايه I will وبقول له الحاجة اللي اوعده بيها. تمام؟ used to unplanned actions. unplanned actions أحداث غير مخطط ليها. تمام؟ حاجة مش مخطط ليها هعملها كده ايه بقولها هعملها وممكن ايه ما اعملهاش. use this tense also to talk about unplanned actions. spontaneous action. spontaneous decision. spontaneous ايه decision. spontaneous يعني عشوائي او بالصدفة. حاجة ايه مش مخطط لها. قرارات ايه مش مخطط ليها. don't worry. حاجة ايه عشوائية تلقائية. don't worry لا تقلق. I will help you with this problem. انا هساعدك في المشكلة دي. انا هخطط مفيش تخطيط هنا بقول له انا هساعدك من غير مش عايزة تخطيط. تمام. I will close the window. I will close the window. It's starting to rain. انا هقفل ايه الشباك. بدأت تمطر. يعني مش عايز تخطيط قفل الشباك مش عايز ايه تخطيط ولا نية. هقفل الشباك خلاص هقفله. I will open the door. سأفتح ايه الباب. اوكي حاجات هتحصل ايه من غير تخطيط. يبقى عندي promise unplanned actions. use 3 predictions. predictions تنبؤات. بس زي ما قلنا تنبؤات ايه قايمة على خبرتي او البديهة. تمام. We often use the future symbol when making a prediction based on experience or intuition. قايمة على ايه خبرتي. تمام. والبديهة او حدسي انا حاجة بالبديهة كده. It will rain. It will rain in a moment. هتمطر في لحظة او بعد لحظة. ده ايه ده حاجة تنبؤ كده بديهي. تنبؤات بدون دليل هي predictions without evidence. It will get more difficult. It will get more difficult. هتبقى ايه صعبة. تمام. نظام تخمين بالظبط يا استاذ عصام تخمين. use for habits العادات. في حضراتكم كان حد بيقول لي عايز مثال لايه للعادة انا هقوله دلوقتي. تمام. The last use of the tense is interesting. آخر حاجة بقى حاجة شيقة. We can also use symbol to express habits. استخدمه لما أكون بعبر عن عادة. She will bite her lip if she is thinking or if she nervous about. She will bite
هتعض بقى ايه your lip، شفتها. هي ايه هتعض شفتها، عادة عندها ان هي هتعض ايه. هي اول حاجة ايه ضايقتها، بخمن بقى. ماشي، يعني مثلا في شخص بيعمل ايه العادة ديت هيعملها، فانا قلت حاجة ضايقته، فاقول اهو هيعض ايه شفايفه. ماشي، لانه هيغضب، لان هي اصلا عادة فيه، وانا قلت حاجة، فهقول ايه هو هيعض ايه شفايفه، لانه ايه if he is thinking. تمام، لو فكرت or if she is nervous about، لو متعصبة حاجة هتحصل بقى. طب نشوف جملة تاني. she will always make noise. she will always make noise when we are sleeping. ونحن ايه نايمين، ضوضاء واحنا نايمين. الصوت مش واضح؟ طب هو مش واضح عند الجميع؟ لا، ده المشكلة عندك يا أستاذ محمود. يبقى ايه he will always make noise when we are sleeping. هي هتعمل دوشة واحنا عادة فيها بقى، فانا بقول ايه احنا هننام وهي هتعمل دوشة، متعودة تعمل كده. تمام، ادي ايه معنى العادة لما اكون بتكلم عن عادة، حاجة هتحصل لما في حاجة ايه تحصل تاني، انا بقول كده. نيجي بقى لحاجة تانية بستخدمها في المستقبل. shall. shall دي زي will. هي shall بتستخدم مع I و we. shall بستخدمها مع I و we. برضو you can also use shall to express future. ممكن نستخدم shall علشان نعبر عن المستقبل in future simple. اوكي، في المستقبل ايه البسيط. it's more formal than will. هي أكثر لغة رسمية من will and usually appears in formal speeches. بنستخدمها فين؟ في الخطب الرسمية. agreements الاتفاقات or guarantees أو الشهادات. The guarantee shall be provided on the following conditions. لما نجي بقى نقرا حاجة يتم منح سيتم منح الشهادة بشرط أو بالشروط التالية هنا، اللي هي الصيغة القانونية. الحاجات اللي هي الصيغة القانونية اللي بستخدم مستقبل بستخدم shall. اوكي، الصيغة الرسمية والقانونية اللي هشوف بقى استخدامات تانية للshall. معلش الصوت النت بيقطع عني شوية. الصوت كده واضح؟ اوكي، نرجع بقى ل going to. المحاضرة كلها النهاردة المستقبل كله شبه بعضه، بس في فروق بسيطة زي ما قلت كده. going to for intentions. نستخدم going to للنوايا بقى. going to can be used for future plans، خطط مستقبلية that at the moment of speaking، ممكن تكون في لحظة ايه الكلام. have already been decided، أنا قررتها بالفعل، يعني حاجة أنا قررت أعملها دلوقتي حالا بالفعل وخططت إن أنا أعملها، بستخدم going to. زي مثلا إيه I'm going to read this book، أنا ناوي أقرأ الكتاب ده. ليه بقى؟ That's why I have worked it. أنا إيه استعنت، يبقى أنا كده لازم إيه أقرأ to read this book. إن هو معايا كده واستعنته وخليته معايا، يبقى أنا خلاص كده ناوي إيه أقرأ. تمام؟ going to for predictions، استخدام going to للتنبؤات. going to is used to predict future events. going to بستخدمها علشان إيه أتنبأ بحاجات أحداث في المستقبل which are very near، قريبة جدا
This uses impersonal حاجة غير شخصية independent of speaker's opinion متحدث الشخصي حاجة شخصية بالنسبة لي أنا تمام لما كنت ناوي أعمل حاجة شخصية ليا بستخدم going to. There is usually a sign of the future events in the present وفي علامات للمستقبل في الوقت إيه الحاضر. مثلا لما أقول I am going to faint أنا هيغمى عليا I am going to faint سيغمى إيه عليا. It's hot and I am already feeling sick ده حاجة فيا أنا بقى أنا حران وحاسس بإعياء فلما أكون حران وحاسس بإعياء يبقى أنا إيه I am going to faint حاجة هتحصل لي. Look at the clouds انظر إلى السحب it's going to rain تنبه هنا بدليل حاجة دليل. She is going to fall asleep أنا شايف شخص قدامي خلاص قاعد إيه مش قادر يقاوم النوم فبقول إيه she is going to fall asleep ستنام سيغلبها النعاس. تمام ديت البريدكشنز والانتنشنز. هناخد بقى حاجة غريبة جدا النهاردة يمكن قلتها في ال present simple. ال present simple tense اللي هو زمن المضارع البسيط past future قلتها بيعبر عن المستقبل لما قلنا ايه time table أو schedule time table اللي هي جداول المواعيد اللي هي ايه ثابتة. تمام We can use the present simple tense for future events which we cannot control حاجات هتحصل مش متحكمين فيها ثابتة في جداول مواعيد زي مواعيد ايه الاجتماعات مواعيد الطيارات والقطارات مواعيد الاجتماعات اللي هي ثابتة ما بتتغيرش أو حاجات هتتم بالفعل فين في المستقبل زي مثلا her mother مامتها أو والدتها retires in 2 years ستتقاعد هنا معناها ايه تتقاعد في خلال عامين يبقى هي خلاص بعد سنتين هتبلغ سن ايه القانوني للمعاش وهتطلع ايه معاش هنا present simple لأن حاجة فعلا هتتم ايه في المستقبل بترتب ليها. Christmas Eve عيد الكريسماس is on a Tuesday this year هيبقى يوم الثلاث السنة دي هو خلاص يوم الثلاث الكريسماس حاجة ما اقدرش اغير فيها حاجات ما اقدرش ايه اتحكم فيها ولا اغيرها. Next week has his operation then he goes on holiday ايه on holiday الاسبوع اللي جاي عنده عملية خلاص اتحدد ميعادها بعد كده هيروح ايه في اجازة تتخطى فيها. The last plane to Zurich أو زيوريتش هي مدينة زيوريتش آخر طائرة لزيوريتش leaves at 2020 هتطلع الساعة كام 20:20 دقيقة هنا جدول مواعيد ثابت 20 اللي هي الساعة 8 وتلت جداول ايه مواعيد ثابتة مقدرش اغير فيها ده بالنسبة للبريزنت سيمبل. طب هي الصورة مش شغالة عند الجميع ولا الصورة شغالة يعني عندكم يبقى في مشكلة عند حضرتك يا أستاذة إيمي. تمام عرفنا كده ال present simple to express future. تمام present continuous to express future زمن المضارع البسيط المستمر بيعبر هنا عن مستقبل وأكيد قلناها لما شرحت present continuous نراجع عليها كمان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ مصطفى أهلا وسهلا. present continuous to express future المضارع المستمر للتعبير عن المستقبل. The present continuous tense can express fixed social or travel arrangements حاجات بقى ايه محددة تمام
ورحلات مرتب ليها ومخطط ليها for the future. يعني ايه مثلا؟ حاجات خلاص انا ايه هعملها ومرتب ليها. Note that you need to use time expression for some reference to future. لازم استخدم ايه؟ time expression، تعبيرات عن الوقت، حاجة بتعبر عن وقت في المستقبل، حاجات ايه او كلمات تشير للمستقبل. Otherwise the sentence would refer to present time، وإلا هتبقى بتعبر عن ايه؟ عن وقت ايه الحاضر، يبقى مع going again. اوكي، يعني مثلا لو هستخدم going to سوري هستخدم ال present continuous المضارع المستمر، لازم اقول كلمة بقى ايه تعبر عن المستقبل، زي next week الاسبوع القادم. I am traveling to Luxor next week. انا هسافر لوكسور next week الاسبوع تمام. يبقى لازم اتكلم ايه واقول رابط زمني يعبر عن المستقبل زي ما هنشوف في الجمل كده، عشان اوضح بينها وبين ال present continuous for present action. What are you doing tonight؟ هتعمل ايه ليلادي؟ ماذا ستفعل الليلة؟ I am visiting my grandmother. انا هزور ايه جدتي. امتى؟ tonight الليلة. لسه الليلة ما جاتش، ففي المستقبل. I am traveling to Bratislava in 2 weeks time. انا هسافر لمدينة براتسلفا in 2 weeks time في خلال اسبوعين. بعد اسبوعين هسافر. هنا present continuous، بس فيه هنا ايه حاجة بتعبر عن المستقبل او كلمة بتعبر عن المستقبل، يبقى present continuous هنا بيعبر عن حاجة ايه هتحصل في المستقبل مخطط ليها. My sister is leaving tomorrow. My sister is leaving tomorrow. اختي ستغادر او ستسافر غدا tomorrow. هنا present continuous مضارع مستمر بيعبر عن مستقبل قريب وفيه رابط ايه زمني بيوضح الكلام ده. تمام. اوكي، في مشكلة هنا؟ اوكي، نشوف بقى حاجات تانية بتعبر عن المستقبل. other structures expressing future. تركيبات أخرى تعبر عن المستقبل، زي بقى إيه be about to. be about to دي معناها على وشك أن، وبيجي بعدها إيه أو خلاص هيبدأ، حاجة وشيكة أن تحدث، على وشك أن. على وشك أن يعني مثلا إيه أنا أقول إيه أنا على وشك أن أنتهي من المحاضرة، يعني خلاص إيه هخلص محاضرة. تمام. تركيبة هنا بتعبر عن المستقبل be about to. We can use this structure for actions happening in the immediate future في المستقبل الحالي، حاجة هتحصل بعد ثانية، على وشك إن هي هتحصل. أوكي، زي مثلا إيه hurry up أسرع. The ceremony is about to begin. The ceremony is about to begin. أسرع. مراسم الاحتفال على وشك أن تبدأ، خلاص هتبدأ، حاجة على وشك إن هي إيه تبدأ. They are about to kiss each other. Be about to also is often used with just. بستخدم be about being just اللي هي معناها إيه حالا. لما أقول إيه خلاص أنا هبدأ حالا، على وشك إن أنا أبدأ حالا دلوقتي. تمام. They are just about to leave. هم على وشك إنهم إيه يغادروا إيه توا أو حالا أو في وقت قصير، خلاص هيمشوا، على وشك إنهم إيه يغادروا. be due to برضه زي be about to نفس المعنى be due to، وبيجي بعدها الانفينيتيف المصدر be due to، على وشك إن هم إيه يعملوا حاجة معينة. We can use this structure for actions happening at
immediate or known times in future. حاجة هتحصل قريب أو في وقت إيه معروف في المستقبل، بعد دقيقة، بعد نص دقيقة، خلاص دلوقتي حالا. زي مثلا إيه؟ The film is due to start in 2 minutes. الفيلم خلاص على وشك إنه يبدأ بعد دقيقتين. بعد إيه؟ دقيقتين. Half of our employees حوالي نص العمال are due to retire in 5 years. على وشك إن هم إيه يتقاعدوا في 5 سنين. هنا قلت وقت معين. تمام؟ هنا حددت إيه وقت معين. known time وقت معروف. due to معناها نتيجة لذلك. معناها بسبب ذلك. وعلى فكرة بيجي بعدها هي كرابط بسبب ذلك، وبيجي بعدها اسم أو الفعل بيضاف له ing في الكونجنكشنز كرابط من روابط ايه السبب. صح كده مظبوط، هي بعدها بسبب. اوكي. be on the edge of أو be on the point of أو be on verge of something. يعني ممكن استخدم be on the، استخدم كلمة edge، point، verge of something. دي معناها برضو على ايه؟ على وشك ان، على وشك ان، قريب ان، حاجة هتحصل قريب جدا. We can use these pictures for actions happening in the next moment. حاجة هتحصل في اللحظة التالية بعد ثانية. تمام. The orcs are on the edge of breaking through the castle gate. orcs هيتكسر على وشك انه ايه يتكسر خلال ايه بوابة كسر القلعة. حاجة خلاص هتحصل بعد شوية. لا هي كلهم بمعنى واحد، مفيش فرق بينهم. be about to، be due to، be on the edge أو be on the point أو be on the verge of something. كلهم بمعنى واحد. of لو بستخدم هنا فعل بعد of، ما كويس انك فكرتني. تمام كويس انك تقولي، شكرا لحضراتكم. لو هستخدم of هنا بقى بستخدم الفعل ايه مضاف له ing، لان الفعل لما بضيف له ing بيعبر عن اسم، بيبقى اسم. of بحط هنا الفعل ing مع of، لكن to بيجي المصدر، to بيجي ايه المصدر. اوكي شكرا لحضرتك، شكرا. B2 برضه معناها على وشك ان، وبيجي بعدها ايه المصدر، بيجي بعدها المصدر. This structure is used for formal official arrangements. نخلي بالنا هنا بقى B2 معناها على وشك ان، بس بتستخدم فين؟ في الاتفاقات الرسمية. تمام، حاجات رسمية. All students are to take the academic exam at the end of the first year. كل الطلاب سيأدون امتحان الانجليش الأكاديمي at the end of، في نهاية العام الأول. ده حاجة رسمية بنعملها، حاجة إيه رسمية. يبقى نتكلم إيه B2 و B2 دي بستخدمها في present simple am أو is أو are. clone expert خبراء الاستنساخ is to clone a human employees. هيستخدموا ايه خبراء الاستنساخ، هيستنسخوا انسان او اجنة، حاجات ايه هتحصل بس علميا او رسميا. the prime minister رئيس الوزراء is to visit Pakistan next month. سيزور باكستان الشهر القادم.
حاجة هتتم بصيغة رسمية في المستقبل أو قريبة جدا. أوكي؟ أوكي. نشوف بقى future tense clause، العبارات اللي هي بتعبر عن مستقبل. العبارات بتعبر عن مستقبل، أو الروابط اللي هي بتعبر، يجي بعدها الجملة اللي تيجي بعدها تعبر عن مستقبل. تمام؟ يمكن قلتها في زمن ال present simple لو تفتكروا، في كلمات معينة بيجي بعدها present simple مضارع بسيط. المضارع البسيط ده بيعبر عن ايه؟ عن مستقبل. in time clause that refer to future time، في كلمات معينة بتيجي for example clause with after، الجمل اللي بتيجي بعد ايه؟ after as soon as، after يعني بعد، as soon as بمجرد أن، until حتى، when عندما، while بينما. we use present tense بنستخدم زمن المضارع البسيط فيها، واللي يجي بعدها بيبقى مضارع بسيط. المضارع البسيط ده بيعبر عن ايه؟ مستقبل. زي مثلا ايه؟ will you wait for me، هل ستنتظرني until I get back، حتى أعود. أنا بقول له إيه؟ حتى أعود، هو لسه إيه؟ مرجعش. يبقى هنا present simple المضارع البسيط ده بيعبر عن إيه؟ عن مستقبل. refers to a point of time in the future، لغاية ما أرجع، هو لسه مرجعش. you can play in the garden، يمكنك أن تلعب في الحديقة. when you have finished your homework، عندما تكون قد انتهيت من واجبك. هنا ايه الزمن ده؟ present perfect. present perfect برضه مضارع، بس هنا ايه؟ لما تكون انتهيت، بقول له ممكن تلعب في الجنينة عندما تكون قد انتهيت من واجبك. لما تخلص الواجب تلعب في الجنينة، هو لسه ما خلص. هنا بقى emphasize the completion of an event، بأكد ان الحاجة ديت لازم ايه؟ تخلص، لسه ما خلصتش. بقول له تلعب لما تخلص. I will be doing some embroidery while you are working on your new book. تمام؟ هنا بتعبر عن استمرارية. ليه يعني؟ ما فيهوش أي صعوبة. تمام؟ زمن المضارع التام present perfect ده أحسن زمن في الإنجليش، ده من الأزمنة اللي أنا بحبها في الإنجليش. نشوف بقى لا بجد والله أحلى الأزمنة في الإنجليش، بس أنا بقى لو فهمت معناه وعرفت أطبقه كويس هيبقى إن شاء الله إيه؟ سهل جدا. لا مفيش حاجة صعبة. إحنا اللي بنصعب عن نفسنا. طب الجزء اللي فات أنا هشرحه على الوايت بورد. أوكي؟ إحنا قلنا الروابط الزمنية اللي هي when. ربنا يبارك فيك. الروابط الزمنية اللي زي مثلا when بيجي بتلخبط شوية بس أنا لو اتعودت عليهم ومارستهم كتير هلاقي نفسي الأزمنة دي بقى سهلة جدا بالنسبة لي. تمام؟ مثلا عندي إيه؟ جملة زي I will phone you. I will phone you. I will phone you when you arrive. I will phone you when you arrive home. سأتصل بك عندما تصل. عندما تصل إلى المنزل، يبقى لما يوصل بقى، هو لسه إيه؟ ما وصلش.
الكلوز دي اللي بعد when او العبارة اللي بعد when present simple مضارع بسيط بس بيعبر عن ايه؟ عن مستقبل. اوكي؟ زي مثلا الجملة اللي هي you can watch TV. You can watch TV after you have dinner. يمكنك أن تشاهد أو يمكنك أن تشاهد التلفزيون بعد أن تكوني قد انتهيت من أو بعد ما تكوني إيه طبختي العشاء. after you have finished أو after you have cooked. تمام؟ بعد أن تكوني قد انتهيتي أو بعد أن تطبخي العشاء. تمام؟ تمام كده أوكي؟ يبقى إن إيه present بيجي بعد when أو after أو as soon as. تمام؟ بيعبر هنا عن إيه مستقبل. تمام؟ نشوف بقى إيه الكونتراكتد فورم أو الفورم بتاع المستقبل بيبقى إزاي. في بقى الكونتراكتد فورم الصيغة المختصرة يعني will بلاقيها apostrophe ll apostrophe ll زي مثلا إيه she will dance اللي هي she will dance will dance يبقى apostrophe ll هي إيه will will not بلاقيها want will not بلاقيها want في النفي. تمام will not want. declarative sentence الجملة بقى التصريحية أو إزاي أعمل جملة في زمن المستقبل. بستخدم subject will plus infinitive أو الفعل فين مصدر. زي مثلا إيه I will go to school I will go to school wouldn't زيها بالظبط I will go to school. تمام remember بقى remember في حاجة لازم نفتكرها. you should never use will ما نستخدمش will to say what somebody has already arranged. لما يكون واحد صاحبي مثلا مرتب لحاجة ما استخدمش ايه will or decide to do in the future أو قرر إنه يعمل حاجة في المستقبل ما استخدمش ايه will. أمال ايه استخدم ايه؟ نشوف الجملة كده Mike is moving to New Jersey next month. مايك ده هينقل نيوجيرسي الشهر اللي جاي. هو خطط على كده وانا عارف ان هو ايه خطط يبقى استخدم ايه present continuous. لكن ما اقولش مايك will move to New Jersey next month وانا عارف ان هو مخطط على كده يبقى انا كده بتكلم كلام ممكن ما يحصلش. ما يحصلش. يبقى في حالة لما يكون الكلام اللي انا بقوله ده مخطط ليه فعلا وخلاص قرار طلع ان هو هيتعمل هستخدم present continuous او going to. تمام. حاجة تانية بقى future simple and arrangements المستقبل بسيط والترتيبات. اخلي بالك لو حاجة مترتب ليها ما استخدمش will ما استخدمش ايه will. زي مايك is moving to New Jersey next month دي صحيحة. ما اقولش بقى ايه مايك will move ما هو خلاص مخطط يبقى ما استخدمش will.
I'm going to visit my friend tonight. أنا ناوي أو قررت أو خلاص خططت إن أنا أزور إيه صديقي tonight الليلة. not I will visit my friend tonight، يبقى أنا مش مخطط هنا، يبقى لو استخدمت will هنا بتدل على عدم إيه التخطيط. تمام. Paul isn't free on Thursday. Paul مش فاضي أو ما عندوش وقت يوم إيه الخميس. He is working in his aunt's shop. هيشتغل في إيه محل عمته. تمام، يبقى خلاص طب في تخطيط هيشتغل. اوكي، حاجة ايه فيها تخطيط. نشوف كده مثال. As you can see, the present continuous and going to are used to express future arrangements. تمام، عندي present continuous و going to بستخدمهم عشان أعبر عن ترتيبات في المستقبل. ترتيبات فين؟ في المستقبل زي ما قلنا ايه في السلايد اللي فات. I think he will regret his choice. أعتقد إن هو هيندم على إيه اختياره. ده في الاستخدام إيه التالت use 3 اللي هو إيه prediction without evidence، تنبؤ بدون دليل. intuition حاجة بديهية أو حاجة أنا بخمنها. I will come back at 10 p.m. سأعود إيه الساعة 10. برضه ممكن تعبر عن حاجة مش مخطط ليها، ماشي، أو مستقبل أنا إيه ممكن حاجة شخصية تبني شخصي أو قرار سريع quick decision. ممكن وممكن لأ فعلا حاجة مش مخطط لها. If you will keep your watch have an hour slow, it's hardly something that you are late for your appointments. هنا حاجة بقى ممكن تحصل أو حاجة أنا بقولها كده من غير ما أكون إيه قاصد، ما عنديش أي قصد، مفيش نية. John will keep dropping his towel on the floor after a bath. دي عادة بقى، حاجة إيه عادة فيه، هو على طول بيعمل الحاجة دي. drop his towel يعني إيه بيوقع الفوطة. فأنا بقول إيه أهو جون ده هيوقع الفوطة وهو طالع من الحمام. تمام. الجملة اللي فاتت if you will keep your watch ماشي have an hour slow. إذا خليت ساعتك وقفت نص ساعة، لو عطلت ساعة بس نص ساعة أخرتها، it's hardly surprising مش صعب إنك إيه تكون مندهش that you are late for your appointments، اللي أنت تتأخر على ميعادك. يعني إيه لو أخرت الساعة ما تندهش وأنت اتأخرت على ميعادك. حاجة زي كده تهكم. بقول له أنت لو أخرت ساعتك شوية ما تبقاش مستغرب بقى لو اتأخرت على إيه ميعادك. هنا بقى في الجملة ديت John will keep dropping his towel on the floor after a bath. عادة بقى في الشخص. تمام. بقول إن جون ده أهو هيوقع الفوطة. أنا بقول إيه زي ما بقول ده شكله لخمة، حاجة إيه متعود إنه يعملها على طول، هيوقع الحاجة ديت. تمام، عادة فيه، عادة وبتتكرر. I will visit my grandpa at hospital. سأزور مين؟ جدتي في المستشفى. use 1 and 2. intention without and unplanned actions، حاجة مش مخطط ليها تمام وبقولها من غير دليل. أنا بقول هزوره ممكن ما ازورش إيه جدتي. let's buy the snacks at the supermarket. snacks at the supermarket. ماشي، يلا بينا نشتري snacks من السوبر ماركت.
it will be cheaper that way. هيبقى رخيص بالطريقة ديت. دي بقى ايه؟ تنبؤ بس بدون دليل او حاجة بتوقعها من رأيي الشخصي. when I am 16 years old، لما اوصل بقى لسن ال60. هو وصل؟ لسه ما وصلش. لما يوصل، حاجة مستقبل هنا، مضارع ايه؟ بسيط بيعبر عن مستقبل. I will be completely bald. bald يعني أصلع. يبقى ايه؟ أصلع. تمام؟ ده present simple أو الكلوز اللي بيعبر عن ايه؟ مستقبل. نشوف بقى في حاجات تانية بتيجي مع will. نرجع ل will تاني. we often use will with. استخدم will ديت مع probably. كلمة probably احتمال أو من المحتمل. probably. most likely برضو معناها بإيه؟ المحتمل. لو في دليل تمام بستخدم going to. لكن أنا إيه؟ بخمن من رأيي الشخصي. will بستخدمها مع probably most likely ومعناها إيه؟ من المحتمل. زي مثلا حاجة احتمالية أنا مش متأكد منها، تخمين. I will probably drop in on anchor. احتمال ان انا ايه؟ drop in on يعني ايه؟ يتقابل مع او يقابل بالصدفة او هيعدي على اه هقابله بالصدفة كده. I think اعتقد. I think اعتقد. This gift is great. هذه الهدية جميلة او عظيمة. I think we will love it. اعتقد ان احنا سنحبها. I think ده رأيي ان احنا هنحبها. I'm sure انا متأكد. I'm sure انا ايه؟ متأكد. It's not going to be boring there. مش هتكون ايه؟ الحياة مملة هناك. I'm sure انا متأكد there will be a lot of boys at your age. هتلاقي ايه؟ اعتقد ايه او انا متأكد ان هيبقى فيه اطفال كتير او اولاد كتير من سنك. I wonder if او what او when. اي واحدة من دول معناها ايه؟ wonder. حد يعرف wonder معناها؟ يتعجب او يتساءل. بالظبط. يتعجب لو أن. It's a bit late. تمام. الجو ايه او اتأخرت قليل شوية. I wonder اتأخر شوية. I wonder if he will come. انا بسأل لو كان هيجي. بتسأل لو كان هيجي. it's a bit late. الجو ايه او الدنيا أخرت. بتسأل ان هو ايه. I wonder if he will come. تمام. بتسأل اذا كان هيجي. I expect. I expect أتوقع. I haven't seen Matthew today. أنا ما شفتش ماتيو اليوم. لم أرى ماتيو اليوم. I expect he will call today. أعتقد إن هو هيتصل إيه بيا بكرة. توقعت. تمام. ده بالنسبة للكلمات اللي بتيجي مع will. شوف بقى الإيه questions. الأسئلة مع will. في الأسئلة مع will بدل ما أقول he will بقول will he. ببدأ ب will. ده بالنسبة إيه للسؤال بمعنى هل. يبقى ببدأ ب will subject verb. will فاعل وبعد كده إيه الفعل. تمام. أشرحها على الوايت بورد أفضل. أوكي.
يعني مثلا I will travel to Luxor. جملة عايز أعمل منها سؤال، هتبقى إيه؟ will. عندي بقى الآي في السؤال بحولها ليو. أنا سأسافر، يبقى اللي هيسألني هيقول لي إيه؟ هل أنت، أو هل ستسافر أنت؟ بقى مش معقولة هسأل نفسي will I will you travel to Luxor؟ هل ستسافر للأقصر؟ لو جاوب yes yes I will، أو no I won't. تمام؟ yes I will أو no I won't. will he be surprised when he sees me؟ هل هيندهش أو هيكون مندهش لما يشوفني؟ will Mark be able to do the shopping before 10 a.m.؟ هل مارك سيكون قادر على أن يتسوق قبل 10 صباحا؟ will there be plenty of people in church؟ هل سيكون هناك الكثير من الناس في الكنيسة؟ كلمة church يعني كنيسة. will you study harder؟ will you study harder؟ هل ستذاكر بجد؟ هل ستذاكر بجد؟ تمام؟ ده السؤال بمعنى ايه؟ negative sentences. النفي زي ما قلنا في will بستخدم ايه؟ not. I want أو I will not. تمام؟ وبعد كده الفعل في المصدر. I want احنا قلنا will not أو want في ال contracted form، الصيغة المختصرة. I won't take any heavy equipment with me. I won't take any heavy يعني ثقيل. heavy equipment مش هاخد، لن آخذ أي معدات ثقيلة with me معي. I'm sorry. I won't be able to help you with your English today. I won't be able to help you with your English today. لن أكون قادر على أن أساعدك في الإنجليزية اليوم. مش هقدر أساعدك في الإنجليزي النهاردة. I won't be able to help you with your English today. I expect that Sally will not أو won't clean up her room. أعتقد إن سالي مش هتقدر تنظف حجرتها unless you help her. إذا لم تساعدها. unless يعني إيه؟ إذا لم. تمام؟ يبقى will not أو want في النفي. ناخد ريست دقيقة واحدة بعد إذنكم أو دقيقتين كده عشان نيجي بقى للفيوتشر كونتينوس. future continuous. أستاذنكم دقيقة واحدة بعد إذنكم. السلام عليكم ورحمة الله. future continuous مستقبل مستمر. ايه المستقبل المستمر؟ بكل بساطة كده لما اجي اكون بتكلم عن حاجة هتستمر في المستقبل، او لما اقول لشخص في الوقت المعين الفلاني في المستقبل هكون بعمل حاجة، هكون مستمر في عمل شيء معين. زي مثلا لما واحد صاحبي واقول له انا النهاردة الساعة 8 هكون بذاكر انجليزي مثلا،
في الوقت ده في المستقبل هكون مستمر في عمل شيء معين. اوكي. طيب ايه بقى البيسك فورم؟ بيسك فورم subject اللي هو الفاعل، will، بعد كده be، will be، يبقى بستخدم ايه؟ subject will be plus verb in continuous form، والفعل مضاف له ing او في صيغة الاستمرار. يبقى فاعل will be زائد الفعل مضاف له ing. زي مثلا نشوف كده مثال. tomorrow at this time، غدا في هذا الوقت، في وقت معين. I will be taking my English language exam. هكون بمتحن امتحان اللغة الإنجليزية، أو مستمر هنا في الوقت ده بالظبط هكون بعمل حاجة أو مستمر في عمل شيء معين. I will be taking my English exam. Ben want to be eating. Ben مش هيكون بياكل أو بيتناول the dinner now. مش هيكون بيعمل حاجة ديت، ده في حالة إن أنا أنفي، مش هيكون مستمر في عمل الشيء ده. He usually eats it around noon. هو بياكل فترة الظهر. Will you be coming to the party tonight؟ هل هتكون حاضر، يعني هتبقى معانا هنا في حفلة الليلة دي؟ تمام؟ يبقى حاجة هكون مستمر فيها أو هكون بعملها في وقت معين في المستقبل. نشوف بقى we merely use the future continuous. هنستخدم بقى زمن المستقبل المستمر to indicate، لكي نوضح أو نبين that we will be in the middle of doing something، عشان نوضح إن احنا هنكون في منتصف عمل شيء، هكون شغال في الحاجة ديت in specific time in the future، في وقت معين، أو in specified time in the future، في وقت محدد أو معين في المستقبل. هكون بعمل حاجة معينة في وقت معين في المستقبل، هكون مستمر في الحاجة دي. there are two other uses. في بقى استخدامين تاني listed below هنشوفهم دلوقتي. يبقى هو الاستخدام الرئيسي بيعبر عن حاجة هتكون مستمرة في وقت معين في المستقبل، أو هكون في منتصف عمل الشيء ده، هكون شغال في الحاجة دي في المستقبل. اوكي. أول حاجة future action in progress، زي ما قلنا أحداث مستقبلية هتكون مستمرة. guesses about the present or the future، تخمينات عن الحاضر أو المستقبل. polite questions about somebody's intention. polite questions about somebody's intention، سؤال أو أسئلة مؤدبة عن نية شخص في عمل حاجة. تمام؟ بسأل واحد عن نيته في عمل ايه؟ حاجة معينة. good to know، في حاجة لازم نعرفها. if you want to learn about somebody's intention، لو عايز تعرف أو تتعرف عن نية شخص أو نوايا شخص، عايز أعرف نيته أو ايه الحاجة اللي هيكون بيعملها، you should always use the future continuous. لازم تستخدم ايه؟ من الواجب ان احنا نستخدم future continuous، زمن المستقبل المستمر، rather than present simple، أفضل من المضارع البسيط. using the future simple، تمام، استخدام المستقبل البسيط implies that you want to influence somebody's decision، بيدل على ان انت عايز تأثر في قرارات شخص، انا عايز ايه؟ اقترح عليه حاجات. questions become much more objective، الاسئلة بقى لما استخدم future continuous المستقبل المستمر بتكون اكثر موضوعية if formed in the future continuous، لو استخدمناها في زمن. طبعا ما ينفعش زي افعال الحواس، يعني قلت افعال الحواس كلها ما ينفعش في الازمنة المستمرة.
اوكي، قاعدة عامة زي ما قلنا في البريزنت كونتينوس المضارع المستمر في افعال حواس ما ينفعش استخدمها فين في المضارع المستمر، وبرضه ما بستخدمهاش في اي زمن مستمر. يبقى انا لو سألت السؤال في زمن الفيوتشر كونتينوس المستقبل المستمر بيكون اكثر موضوعية، بيكون افضل. تمام. نعمل مقارنة كده. will you come home will you come home ممكن تيجي البيت، او هل ستأتي الى المنزل. دي معناها ايه؟ I want you، انا عايزك to come home، تيجي البيت. تمام، انا عايزك تيجي البيت. اما بقى ايه؟ will you be coming home، هتقدر تكون جاي البيت دلوقتي، تقدر تكون جاي للبيت دلوقتي. هنا ايه؟ just I want to know، انا عايز اعرف هل انت جاي لي دلوقتي. تمام، في فرق بين الاتنين. will you come home هنا انا عايز الشخص ده يجي البيت، لكن will you be coming home I just want to know، انا عايز اعرف بس هو جاي ولا لا. شوف بقى الاستخدامات. استخدام 1 use 1 future actions in progress، احداث مستقبلية مستمرة. the first use وده main use الاستخدام الرئيسي to express future action in progress. in an hour بعد ساعة. بعد ايه؟ ساعة. I will be sitting in front of my TV، هكون جالس امام التلفزيون. يبقى هكون مستمر في عمل حاجة بعد ساعة. هقعد قدام التلفزيون، هكون قاعد قدام التلفزيون. زي ما بقول كده هكون بعمل حاجة. in the evening في المساء I will be baking a birthday cake، هكون بخبز. سأكون ايه؟ اخبز. هكون مستمر في عمل حاجة، هكون بخبز تورتة عيد الميلاد. تمام. يبقى ده الاستخدام الرئيسي بتاعه. لما اقولها في الوقت الفلاني هكون بعمل كذا. used to guesses الاستخدام الثاني بقى التخمينات. لما بخمن ايه؟ حاجة. use this tense also to make guesses عشان ايه؟ اعمل تخمينات about something عن شيء in the present في الوقت الحاضر او or future في المستقبل. he won't be coming anytime soon، هو مش هيكون ايه؟ موجود هنا، او مش هيجي في اي وقت تاني. he is still at the office، still at the office، ما زال فين؟ في المكتب. بخمن. مش معقولة يكون جاي دلوقتي، زي ما بقول كده ايه؟ هو مش هيكون جاي anytime soon في اي وقت حالي. هو في فين؟ في المكتب. Beatrice will be getting married very soon، تخمينات بقى. باتريس هيكون متزوج قريبا او حالا. ده هيبقى ايه؟ متجوز في وقت قريب. بخمن. تخمينات. تمام. questions الأسئلة. and the last use of the tense is to make polite questions علشان أعمل سؤال مؤدب about something or somebody عن شيء ما أو شخص ما. will you be coming home before or after 10 p.m. هل هتكون جاي للبيت هل ستكون قادم إلى منزلي before or after قبل أو بعد الساعة 10 مساء. تمام. بسأله عن حاجة بس بصيغة إيه؟ formal، بتكون أشيك شوية. will you be going to the market؟ هل هتكون رايح السوبر ماركت؟ I have something to buy. هل هتكون ذاهب إلى السوبر ماركت؟ أنا عندي حاجة إيه؟ أشتريها. تمام. ده بالنسبة لإيه؟ questions. تمام.
الفورم بقى في ال declarative sentence، الجملة التصريحية، زي ما قلت بستخدم subject will be plus verb ing زي مثلا ايه I will be making a cake at 9 p.m. أنا هكون بخبز الكيك أو التورتة الساعة 9. يبقى الساعة 9 في الوقت ده بالظبط هكون بعمل حاجة. تمام؟ دي الجملة declarative. أهو شوف مثال She will be having a bath. ستكون بتستحم أو بتأخذ حماما when I am back home. عندما أعود إلى المنزل، ساعة ترجع البيت هتكون هي بتستحمى أو بتاخد إيه حمام، بتكون بتعمل حاجة. tomorrow at 9 غدا في الساعة 9 I will be hosing off أو washing with a hose. بغسل بالمية، بمسح يعني. my car السيارة بتاعتي، بستخدم الخرطوم. hose معناها خرطوم. تمام، بغسل العربية بتاعتي بالخرطوم امتى؟ بكرة الساعة 9 هكون بعمل حاجة. this time next week في الوقت ده الأسبوع القادم I am going to be throwing a party. هكون ايه بعمل حفلة. برضو ممكن استخدم going to بدل will، تمشي صح. بدل will be والفعل مضاف ل ing ممكن استخدم going to be والفعل مضاف ل ing، مفيش اي مشكلة عادي. تمام. I will be watching TV. سأكون بشاهد التلفزيون when my mother arrives عندما تصل ايه امي. ساعة ماما توصل هكون انا بتفرج او مستمر فين في مادة التلفزيون. they will be getting home هيكونوا واصلين البيت just about now. just about now بعد ايه دقايق من الان. notes شوف ملحوظة بقى. ايه بقى خير؟ ايه الملحوظة دي بقى؟ like any of the future tense زي اي زمن في المستقبل. future continuous المستقبل مستمر cannot be used in sentences begin with while, when, before, by the time, if. تمام؟ يعني المستقبل عامة سواء will أو going to، تمام؟ أو المستقبل المستمر، أي مستقبل ما ينفعش استخدمه بعد الروابط ديت. ما ينفعش استخدم مستقبل بعد الروابط ديت. الروابط ديت يا إما استخدم قدامها زمن present simple أو present perfect. present simple أو present perfect. تمام؟ ماشي، اتفضلي يا أستاذة منار، مفيش مشكلة عادي، اتفضلي. إن شاء الله هتبقى على اليوتيوب وتشوفيها على اليوتيوب. أنا خلاص قربت أخلص، فاضل سلايد واحد، يعني ممكن دقيقتين ونخلص. ما ينفعش استخدم إيه مستقبل بعد الروابط ديت. أوكي، أنا خلاص دقيقة وأخلص. نشوف مثال كده. ما ينفعش أقول by the time you will be finishing your painting. قبل ذلك هتكون قد انتهى أو هتكون إيه ستنتهي من. مش ماشي حتى في الترجمة، مش ماشي. ما ينفعش استخدم بعد by the time أو while أي صيغة من صيغ المستقبل. أوكي. شوف بقى إيه الاستفهام. زي الاستفهام في المستقبل البسيط بالظبط. ببدأ ب will subject الفاعل، بعد كده auxiliary verb اللي هو be،
بعد كده الفيرب مضاف له ing. انا بس يا دوب بقلب، بجيب will مكان الفاعل والفاعل مكان will. is she going to be cooking اهو. هنا بقى برضو بجيب is مكان الفاعل والفاعل مكان is. نفس الصيغة مع going to. is she going to be cooking when you knock at the door. هل هتكوني بتطبخي عندما أطرق الباب؟ لما أكون بخبط على الباب أنت هتكوني بتطبخي. will be using the screw driver. هل هتكون بتستخدم screw driver ده جهاز أو حاجة إيه منزلقة زي السي دي بتاع الكمبيوتر. will Mark be playing football at 6 p.m. هل مارك هيكون بيلعب كورة الساعة 6؟ هيكون مستمر في اللعب. هل هيكون مستمر في لعب الكورة الساعة 6؟ will بديت بإيه؟ will. اوكي. نيجاتيف النفي زي نفي الفيوتشر سيمبل اللي هو will. بحط يا دوب كلمة not قدام will. I will not be working. أنا مش هكون شغال at 10 o'clock tomorrow. الساعة 10 بكرة مش هكون شغال. يبقى بحط كلمة ايه not وبتبقى will not أو want. will not أو want. We won't be having supper tomorrow before 8 o'clock. مش هنكون بنتعشى بكرة قبل الساعة 8. يبقى الحاجة دي مش تستمر قبل ايه الساعة 8. I am not going to be learning English tomorrow at this time. مش هكون بتعلم أو لن أكون أتعلم الإنجليزية tomorrow غدا at this time في هذا الوقت. يعني في الوقت ده مش هكون بعمل الحاجة ديت. مش هكون مستمر في عمل الشيء ده. John won't be sleeping now. جون مش هيكون نايم. لن يكون جون نائم الآن. مش هيبقى نايم دلوقتي. I think John isn't sleeping now. أعتقد إن جون ليست نائم إيه الآن. هو مش نايم دلوقتي. أوكي. بيعمل إيه؟ أكيد بيتفرج على التلفزيون أو بيذاكر. بكده نكون انتهينا من المحاضرة بتاعتنا النهاردة. وأنا أعتقد إن الفيوتشر ده من أسهل الأزمنة. تمام. في أي أسئلة؟ نبدأ بقى في الأسئلة. ربنا يبارك فيكم. إن شاء الله أنا هرفع الماتيريال دي النهاردة. أوكي ماشي. إن شاء الله. هي الترجمة هتبدأ مع الكورس ده. هيبقوا التلات هنعملهم كنظام كورس دراسي، يعني كأننا احنا في جامعة وبندرس ايه مواد معينة. ان شاء الله هنزل هعمل كورس ريدنج، بس هتشاركوني، هتقروا انتوا، لان انا هقرا النص وانتوا بقى هتقروا. هتشاركوني ولا ايه؟ اكيد ان شاء الله. ان شاء الله اكيد باذن الله. انا هتفق، هشوف بس مواعيدي، هشوف بس ايه مواعيدي. الترجمة ان شاء الله، الاستماع والتحدث برضو ان شاء الله. ما انا عشان وقت يعني معلش يعني. لا ممكن نعمل استماع ان شاء الله، بس انا حاطط في دماغي دلوقتي فكرة الريدنج. إيه مالها الازمنة يا استاذ حسام؟ الترجمة بكرة. ان شاء الله هراجع عليها، ما تقلقش. على كله ان شاء الله في محاضرة كده وهشرحها. احنا بقى هنربط
انا هعمل حاجة حلوة عشان ما نتلخبطش، هو كله خايف من اللخبطة. تمام ان شاء الله. المحاضرة. طب هنخلي الواجب، هنحل الواجب لما نراجع. هنخلي الواجب، او ممكن احله المحاضرة الجاية ان شاء الله. انا نسيت ارفعه، معلش انا اسف. المحاضرة بتاعة الترجمة هتبقى بكرة ان شاء الله الساعة 11. ان شاء الله هتكون بكرة الساعة 11. تمام. فنظام بقى الكورس كامل. احنا عندنا جرامر، خدنا كام محاضرة؟ 7 محاضرات جرامر. تمام. وخدنا محاضرتين conversation، وهناخد ترجمة. الأستاذ محمد في الدارين قال لي إن احنا هنعملهم كلهم إيه كدبلومة، زي منهج دراسي كامل هندرسه. تمام. يعني إن شاء الله هتبقى منهج دراسي كامل. بعتي الكتاب مس جودي، كتاب بعتيه على الفيس ولا بعتيه فين؟ على الفيسبوك. الياهو؟ لا، المشكلة عندي الياهو مش شغال. طب أنا هحاول أشغل الياهو، هحاول أشغله إن شاء الله. هشغل الياهو وأنزله. شكرا لحضرتك كتير، أشكرك. أوكي. واجب امبارح بعتيه على إيه؟ أنا الواجب بيتبعت على الجيميل يا جماعة، اللي عايز يبعت أي حاجة بيبعتها على الجيميل. أنا بستخدم الجيميل أكتر. هكتب لكم الجيميل بتاعي. أنا شفته كتاب جميل، أنا شفت كتاب منهم يا أستاذ عبد الباسط. الواجب إن شاء الله هيتبعت على الفيس في الجروب. يا ريت بقى يا جماعة اللي اللي عايز يبعت أي حاجة ليا يبعتها لي على الإيميل ده. أنا هكتبه دلوقتي. أوكي. أنا كتبت الإيميل اللي حضراتكم ممكن تبعتوا لي عليه أي حاجة. أوكي. مواقع عليه كلمات، المواقع كتيرة والله. في الترجمة هناخد كلمات حفظ، متقلقوش. هحضر لكم شوية كلمات حلوين جدا تحفظوهم، وهديكوا واجب تترجموه. تمام. العفو، أنا تحت أمركم. طيب في أي أسئلة؟ المحاضرات اللي فاتت مكتوبة موجودة. لو عايز تحفظ كلمات بطريقة سهلة. الكتاب ماشي على الجيميل. اوكي ماشي، مفيش مشكلة، عادي. طريقة سهلة لحفظ الكلمات. انا لو عرفت نطق الكلمة صح احاول اكتبها كتير، اكررها واكتبها، وانا بكتبها بقى انطق الكلمة، وانا بكتب انطق. اوكي، عشان تثبت في ايه في دماغي. تمام. اي اسئلة كمان؟ طب استاذنكم بقى. العفو حضرتك، شكرا. اشوفكم على خير بكرة ان شاء الله في محاضرة الترجمة. ان شاء الله. ربنا يبارك فيكم. السلام عليكم ورحمة الله. اشوفكم على خير.